Yes. And smile, look at the camera. Perfect. Say hi to my followers. Hi. Hi. اخر فيديو نزلته على القناة قبل 6 اشهر. ليش تركت اليوتيوب وليش عفته تقريبا 6 اشهر؟ تعالوا يوم ويانا وخلينا نشوفكم ايش دا اسوي. حبايب قلبي مشتاق لكم هواية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ان شاء الله تكونوا بالف خير. والله كلش مشتاق لكم متابعين اليوتيوب، وشكرا كلش هواية، شكرا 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 انه انتم تسالون علي وتروحون لقناه اختي زمن وتقول وين علي وهاي الشغلات. ممنون لكم جدا هواية. بس تعالوا يوم ويانا خلينا نشوف انا ليش كنت غايب عن اليوتيوب. يلا نبلش بالفيديو. واحدة من الشغلات اللي انا دا اسويها بهاي 6 اشهر اللي غبت عن اليوتيوب بيها اللي هي اصور اعراس، وتعرفون واحد يصور اعراس يكون مشغول هواية، عرس وكذا ولازم يسوي مونتاج وهاي الشغلات، فما قمت اقدر اسوي مونتاج للفيديوهات مال اليوتيوب، وما قمت اقدر اصور الفيديوهات مال اليوتيوب. مثل ما تشوفوا هسه قدامكم. وهسه تقريبا خلصنا شتاء، بس هسه صار عندي وقت شوية ابلش باليوتيوب، والوقت تغير هم، صار عندنا نهار اطول بكندا، فهسه حاليا احنا شوية عندنا وقت اكثر حتى نقدر الواحد يتنفس. قبل نروح للشغل نطلع من الشغل الدنيا ظلمه، فما تقدر واحد ما يقدر يصور. بس هسه ان شاء الله راجع لكم اليوتيوب، وراجع رجعه كلش قوية. هذا الشغل راح نسويه اليوم. تعالوا يا اخي اشوفكم اليوم شلون راح نهيئ الجلسة التصوير. اليوم عندنا جلسه تصوير هنا بالمحل، هذا المحل مالتي مثل ما تشوفوه. فاليوم عندي جلسه تصوير هنا، تعالوا خلينا نشوفكم شلون راح نجهز جلسه التصوير. Okay هسه حطيت الكاميرا اني هنا، راح يصير الشغل كله تقريبا لي ورا. حنزل هذا ال backdrop، هذا اللي يصير ورا العارضين الازياء، وراح ابلش احط الاضاءة مالتي، وراح اشوفكم شلون راح يعني شلون راح اسوي التجهيزات مال التصوير. مثل ما شفت حبايبي، هذا هيك يوم بحياتي اني من بعد ما تركت اليوتيوب تقريبا 6 اشهر، تصوير واعراس وهاي الشغلات. احب اقول لكم شكرا جزيلا على كل الدعم اللي دعمتوا لي اياه، وشكرا جزيلا لحد الان وعالم دا تسوي لي follow، واسف جدا اذا قطعت عن اليوتيوب تقريبا 6 اشهر او 7 اشهر. انا مثل ما قلت لكم هسه راجع، وهذا vlog الرجعة، بس انا هسه شوية يعني حرجع شوية شوية، مو راجع رجعه كلش قوية، بس راجع رجعه شوية شوية لحد ما نوصل شوية الجو يتغير وهاي الشغلات، حتى نقدر نطلع ونروح ونجي ونسوي لكم فلوجات ونرجع الى فلوجاتنا القديمة. وانا اقول لكم شكرا جزيلا على المتابعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في امان الله ورده. بس حبيت اسلم عليكم بس هسه حاليا صار وقت الشتاء، وهسه تقريبا خلصنا الشتاء.